وأقسم بجلال الله أن العسر يتبعه يسر، وأن الهم ينفرج، وأنها إذا ضاقت سيأتي يوم وينسيك الله بمنه ورحمته وكرمه، ينسيك الآلام. لكن إنهم كانوا يدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين، كانوا يدعون في السراء. ولذلك عندما نادى ذو النون وهو في جوف الحوت عرف الله هذا النداء، الملائكة يشفعون، تحركت السماء، إنه كان له خفايا وله أسرار مع الله. ولذلك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم. ليست لذو النون فقط عليه السلام، بل هي لكل صاحب غم، لكل صاحب هم. وأيوب إذ نادى ربه إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. من الذي مسه الضر منا؟ ليس رب أيوب فقط، بل هو ربك، فاستجبنا له وكشفنا ما به من ضر. الله يفرج الكرب. والعجيب أن الله إذا أحب عبدا صب عليه البلاء، لأننا في اليسر وفي الرخاء لربما تضعف عبادتنا ويقل تعلقنا. ولذلك أحبابي كما قال السلف: ابتلينا بالضراء فصبرنا وابتلينا بالسراء فلم نصبر. اعرف الله في الرخاء يعرفك في الشدة، وثق في الله. الذي ييأس من روح الله عبد لا يعرف الله. الأمور ترجع إلى الله، والمقادير بيد الله، وعاقبة الأمر إلى الله. فإذا كانت العاقبة بيده فلماذا تضجر؟ أعرابي قال له واعظ: ويلك من الله. قال: ومن سيقوم بحسابي بعد موتي؟ قال: الذي سيحاسبك هو الله. قال: أمنا فما عرفنا الخير إلا من الله. ما أجمل أن يعرف العبد ربه فيطمئن، وأن هذا الضيق الذي يأكل قلوب بعض عباد الله إنما هو كيد الشيطان. رجلا خسر في سوق الأسهم ملايين، وكان يأكل تمر ويضحك مع جواره، وآخر عشرات الألوف خسر، فكان يأتي للمشايخ: اقرأوا علي تكاد نفسي أن تخرج، ثم يبكي ويقول: اقرأوا. وهذا له ملايين ويأكل تمر وفي السكر، فنقول له: لا تأكل تمر يا المسكين، اللي أعطانا الملايين أخذها. ثم ينتظر منا ماذا نقول؟ حمدناه على أخذها، بردها ربي، والله أني واثق أن الله بردها، أعطونا تمر الخلاص. فقلت له: عجيب، الملايين اللي ذهبت يا شيخ من اللي أعطانيها؟ قلت: الله. قال: أخذها لما؟ قال: يبتليني حتى يسمع هل أنا حمدت في عند الإعطاء وحمدت عند الأخذ، فإذا حمدت ردها بل أضعافها. أحد أبنائه يقول إنه الآن من أثرى الناس وتضاعفت ثروته. ثقة في الله، لا تيأس إذا أخذ منك، لأنه يريد لك منزلة لن تبلغها إلا بالثقة به سبحانه وتعالى. الأخذ بالأسباب، والدليل على أن الأخذ بالأسباب واجب حتى لا نيأس. ابذل السبب ثم اترك الأمر على الله. تزوج، وليس كل متزوج يأتيه أبناء، لكن هل ممكن يأتي الأبناء بدون زواج؟ يقول واحد: الله قدير يرزقني الأبناء بدون زواج. والله قدير يعطيك عقلا آخر غير عقلك هذا، لأنك الآن تريد الشيء بدون سبب. ولذلك ابذل السبب ثم اسأل المسبب، والمسبب إن شاء بارك جل وعلا في السبب، وإن شاء لا يبارك في السبب. المهم ألا أكون قاعدا. لكن اسمع الوصية عالم لعالم. قال: يا أبا فلان، قرأت في كتب السلف أن أنين المريض تكتبه الملائكة، فما أن بعدها. يخشى أن يئن فيفهم منه أنه يعترض على الله يوم أن سلب عافيته. وأيوب عندما طال البلاء به قالت زوجته: أنت نبي؟ ادعو الله. قال: حتى تستوي ابتلائي مع عافيتي. عافاني 40، إذا بلغت 40 ثانية بدينا ندعو. ما هذه النفوس؟ إنهم عرفوا الله.